دي جي وكح. يا group ال GCE طيازة طبعا مال العراق. Listen bitch، this is for 2010. طالع ل group جديد، طالع ل group جديد، group المساكين. اضربكم انا بنعالي واسوي لكم delete. عراقي ابن القحبه صاير زلمة ويتخاطر، خل اطلع عير شوي وتعال انت العب فيه. لا فوقها واحد منهم متلزق باسم واقع، معقولة يتحداني ناوي يقول له سوي فيه. للاسف انا من الناس اللي مسوي لك رجوله، راح اكشف المستور واخلي الكل يحس. كم مرة انا اقول لك انا مالك، يعني الا اهدك عرضك والعب انا جولة فيه. راح اطشرك انا على امك واسوي انا اللي ببالي. Now listen bitch، this is for you. يلا طبعا انا قلت لكم اللي يندق بشخص من group ي انيج امه. طبعا group دي جي تاج على راسكم، على راسك وجرو متلزقه بعراق، وهذا نص بار كلش كافي عليكم بالك. شغله ثانية لكم حيوان بعراقنا، بس اقول لكم هاي ناس اعتبروها واللي يحاول يشمر لا انيج امه، مثل هذا هيمو، ذولا group GC زبالة ما ادري شنو، عراقي والوكيح وما اعرف منو. كس امكم خواتي قحبه على عيري، زين مناويش فروخ. واي واحد يشمر على واحد من الدي جي انيج امه، اهتك عرضه هيك العب جولة منه. زين خواتي قحبه مناويش. يلا خاطر تراسي ما راح اذكر اسماء.